اهلا بيكم. في حلقه سابقه كان بينا نقاش مهم عن الفرق بين عقود الايجار القديم والجديد، عشان نوضح للناس الفرق بينهم، عشان حتى اللي قلقان على عقده عايز يعرف هل هيخضع للتعديلات اللي جاري مناقشتها من عدمه، وهل هتاثر التعديلات دي عليه ولا مش هو المعني بتلك التعديلات. وادعوكم لمشاهده الحلقه السابقه. النهارده في حلقتنا الثانيه هنتعمق اكتر في موضوع الايجار القديم نفسه، ونتكلم عن تاريخه ازاي يتسبب في مشاكل الملايين، وكمان هنتكلم عن الحكم التاريخي اللي صدر من المحكمة الدستورية العليا في نوفمبر 2024 واللي قلب كل الموازين. في منتصف القرن العشرين وبالتحديد في الخمسينات، مصر كانت بتمر بأزمة سكن خانقة. كانت الأسعار للشقق والبيوت بتزيد بشكل سريع، والناس خصوصا أصحاب الدخل المحدود كانوا مش قادرين يلاقوا مساكن بأسعار مناسبة. عشان كده الدولة تدخلت وأصدرت قانون الإيجار القديم اللي هدفه حماية المستأجرين وبالتحديد أصحاب الدخل المحدود عن طريق تثبيت قيمة الإيجار لفترات طويلة مهما زادت الأسعار في السوق. القانون ده فعلا أنقذ آلاف الأسر وأدى لاستقرار سكني ليهم إلى حد كبير، لكن مع مرور السنين ظهرت مشاكل كبيرة أثرت على السوق العقاري وعلى الملاك تحديدا. ومن أهم المشاكل ديت كان أولا ثبات الإيجار رغم ارتفاع الأسعار، وده طبعا سبب إهدار واضح لحق الملاك لأنهم فضلوا يحصلوا على مبالغ قليلة جدا مقارنة بقيمة عقاراتهم الحقيقية اللي بتزيد سنويا مع التضخم. ثانيا توريث عقود الإيجار، فكانت العقود دي بتتنقل من المستأجر الأصلي لأبنائه وأحفاده، وكانت ملكية شبه دائمة بدون دفع قيمة عادلة لأجرة العقار، وده ضيع حق الملاك في استثمار ممتلكاتهم. ثالثا صعوبة الإخلاء، لأن القانون وضع شروط تعجيزية على الملاك عشان يقدروا يستردوا عقاراتهم، والنتيجة إن الشقق فضلت موجودة لفترات طويلة حتى لو الملاك عايزين يستثمروها أو يبيعوها بتكون عقود الإيجار القديمة عقبة. رابعا تدهور العقارات، فالملاك مش قادرين يوفروا مصاريف الصيانة ولا حتى مصاريف تجديد العقار، لأن العائد من الإيجار ضعيف جدا، وفي نفس الوقت بعض المستأجرين بيرفضوا الصيانة بحجة إنهم مستأجرين مش ملاك، وده بيؤدي لمزيد من التدهور في حالة العقارات القديمة. وبتاريخ 9 نوفمبر 2024 المحكمة الدستورية العليا أصدرت حكم مهم للغاية جاء فيه الفقرة الأولى من المادتين 1 و2 من قانون 136 متعلقة بثبات القيمة الخاصة بالإيجار غير دستورية، وكمان جاء بمنطوق الحكم إن سريان هذا الحكم يبدأ بعد انتهاء دور الانعقاد التشريعي العادي لمجلس النواب، مما يتيح فرصة لتعديل القانون. أرسل الحكم في حيثيات إصداره كما جاء بالجريدة الرسمية صفحة 28 و 29 مبادئ قانونية أهمها إن ثبات القيمة الإيجارية عند لحظة من الزمن رغم مضي عقود وزيادة معدلات التضخم وانخفاض القوى الشرائية وقيمة الأجرة يشكل عدوانا على قيم العدل واهدار لحق الملكيه. والمحكمه هنا بتوضح ان استمرار الايجار بالقيمه القديمه بدون اي تحديث خصوصا مع مرور سنوات طويله هو ظلم واضح واعتداء على حق الملاك في ملكيته، وده لا يتوافق مع مبادئ العداله. لكن في نفس الوقت الحكم ما قالش ان لازم يكون في اخلاء فوري للعقارات دي او اجراءات قصريه، بس هو فتح الباب لتعديل قانون الايجار فيما يتعلق بالاجره، ان الاجره لا تظل ثابته. من وجهه نظري ان حكم المحكمه الدستوريه كان خطوه ضروريه وواقعيه لانصاف الملاك دون تجاهل حقوق المستاجرين. القانون القديم كان متحيز لفتره طويله لصالح المستاجرين على حساب الملاك، وده سبب ضرر كبير للسوق، والمفروض ان احنا نبدا مرحله جديده نحقق فيها توازن عادل يحفظ حقوق الجميع ويوازن بين حق السكن وحق الملكيه. في الحلقه الجايه هنتناول مع بعض التعديلات التشريعيه الجديده اللي الحكومه اقترحتها للبرلمان، وكمان هنتعرف على ردود افعال الملاك والمستاجرين، وهعرض على حضراتكم من وجهة نظري ازاي ممكن نوازن بين حقوق كل الاطراف في قانون جديد يحمي حقوق الجميع. ولو حضراتكم مهتمين اشتركوا في القناة، ولو عندكم اي استفسارات او اسئلة اكتبوها في التعليقات وهرد عليها باسرع وقت ممكن باذن الله. بالغ تحياتي واتمنى للجميع التوفيق والسداد، والسلام عليكم.